المثال الآخر وهو النموذج السادس: رجل هو من جملة أصحاب الإمامين الباقر والصادق عليهما السلام، يدعى يونس بن خباب الأسيدي. وهذا الرجل كان كسابقيه على تواصل مع أعلام أهل الخلاف والرواة منهم، لكنه مع هذا التواصل والمخالطة لم يخف ترفضه عنهم، ولم يستر عنهم نيله من أئمته. يصفه أبو داود صاحب السنن بقوله أنه شتام للصحابة، ويقول فيه الدارقطني: رجل سوء فيه شيعية مفرطة كان يسب عثمان. ويقول يعقوب بن سفيان الفسوي: مشتهر عنه أنه يتناول عثمان. مشتهر عنه. من مواقف هذا الرجل الشجاع تصريحه بأن الطاغية عثمان قتل بنتي رسول الله صلى الله عليه وآله، رقية وأم كلثوم سلام الله عليهما. تصريحه بذلك أثناء تحديثه بفضيلة من فضائل أمير المؤمنين عليه السلام، كما رواه ابن عدي في كتابه الكامل. يقول عن عباد بن عباد قال: أتيته، يعني يونس بن خباب الأسيدي، أتيته فسألته عن حديث عذاب القبر فحدثني به، فقال: هنا كلمة أخفاها الناصبة. قلت: ما هي؟ قال: إنه يسأل في قبره: من وليك؟ فإن قال علي نجا. فقلت: القول لعباد بن عباد: والله ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. فقال: من أين أنت؟ قلت: من أهل البصرة. قال: أنت عثماني خبيث، أنت تحب عثمان، وإنه قتل بنتي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: قتل واحدة فلم زوجه الأخرى؟ ليس شأننا الآن أن نجيب على هذا الأحمق العثماني الخبيث عباد بن عباد في أنه لم زوجه النبي صلى الله عليه وآله الأخرى. فصلنا ذلك في محاضراتنا السابقة، وبينا أن وجه الحكمة في ذلك هو تعطيل قدرة عثمان وقومه على الشغب في سنوات الإسلام الأولى، وإتمام الحجة عليه وإلحاق السيدتين الجليلتين رقية وأم كلثوم عليهما السلام، إلحاقهما بمقام آسيا بنت مزاحم عليها السلام التي صبرت على زوجها فرعون عليه اللعنة، فبنى الله لها بيتا في الجنة. كل ذلك قد أوضحته الروايات والآثار الشريفة عن أئمتنا عليهم السلام. على أي حال هذا ليس موضوعنا، إنما الذي يهمنا هنا هو هذا الموقف الشجاع، كيف أن هذا الرجل الشيعي لم يكتم براءته من واحد من أهم رموز أهل الخلاف، وكيف صرح بجريمته الشنيعة في قتل بنتي النبي صلى الله عليه وآله. لم يجاملهم من أجل أن يحافظ على علاقاته معهم أو أن يبقى في محل الصدق والثقة عندهم، لم يجاملهم لأجل أن يقولوا عنه إنه صادق ثقة، كلا، فرض نفسه عليهم
كأن لسان حاله يقول: ها أنا ذا أبغض أئمتكم وسلفكم وألعنهم وأشتمهم وأنال منهم وأبين جرائمهم، فإن قبلتموني وقبلتم الحديث عني فبها، وإن لم تقبلوني كما أنا فشأنكم، هذا شأنكم. أنا لست محتاجا لكي تأخذوا مني الحديث ولكي تتتلمذوا على يدي ولكي تقروا لي بالصدق والوثاقة أن أتنازل عن مبدئي الرافضي. لست محتاجا لذلك، لست مضطرا لذلك. بمثل هذه الثقة بالنفس كان يتحلى رجالات التشيع سابقا. هذه الثقة التي فقدناها اليوم مع شديد الأسف. انظروا كيف أن يونس بن خباب مع ما اشتهر عنه في أوساط المخالفين من شتمه لصحابتهم، إلا أنهم اعترفوا بصدقه ووثاقته وأخرجوا عنه الأحاديث في صحاحهم.